قلع صباط كنيسيه. دي حنبوك خطيني من هذه الهضرة. Déjà راني جايب لك خبر يطرطق، غادي تفرح، غادي دير الحفلة اليوم تايا. شا كاين؟ غير الخير ثاني. دابزت مع ليلى. ايوا جات بهدلتني وحومه قاعد تفرج. هي هذه بهدلتك قدام كاع الحومه، باغي تزيد تعاود تهضر معاها؟ هاي اختك منها. كي دايرة هذه خطيني منها، لو كان راني خطيني منها نهار الاول ماشي دروك، وانت عارف بلي نبغيها. على دابزتو باينة على حكاية الحانوت. واه على حكاية الحانوت. ماشي الغلطة تاعها الحانوت، انا اللي حلت فمي وعطيتها كلمة نهار الاول، هي دروك راني بالها صغير. ودي الغلطة تاعك تا هو السبه، ماشي نهار الاول كنت تقول لي بالك تولي خوتنا ومن بعد راهي ماهيش تبغيك، راهي بايت طامعه فيك وما على باليش. ها وين وصلنا اليوم؟ انا قلت لك باللي صاي نفرو المشكل تاع بونا الله يرحمه ونشرو لها حانوت. اودي فيك غير الهضرة، déjà انا ما تروحش تخطبها لي، ماشي تسمع لك خالتي زليخة؟ درك انا لاهي مع بويا عاد كي مات، نغدا نخطب لك، هذه هي. اصبر شوية. كي دايرة هذه نصبروا شوية؟ رضا الجواج البهلو تروح تخطب له normal، هيا وانا لا. شكون اللي خوك انا ولا هو؟ تعالي هري نهضر معاك. غدوة فينا تاع بونا الله يرحمه، راني باغيك تجي معايا ندفنوه. الله يرحمه، انا ما نجي ما والو. وروح نقول لك حاجة، مرت فينا ما كان لا تجيب لي فيلم واحد اخر وكاع يسموني خاطبها، صاي؟